إلى المؤتمر الصحفي للمباراة الافتتاحية بين المغرب المدرب وليد ركراكي وأشرف حكيمي كابتن فريق منتخب المغرب. يلا السلام عليكم، مرحبا. نهضر على الماتش دابا. بون ماتش دوفيرتور، مباراة الافتتاح. كان عقر مولا كوب دافريك كوت ديفوار. علينا عامين كنخدموا باش نوصلوا في هذا النهار اللي غيكون كبير. المغرب يفا اورغانيزي لا كوب دافريك في الدار. سينظم المغرب كأس أفريقيا على أرضه. سنلعب ضد فريق جزر القمر. هدفنا دائما هو أن نفوز بهذه الكأس الأفريقية أمام جمهورنا ونقدم أقصى شيء، ونأمل أن نقدم أفضل بطولة ممكنة. Salam alaikum, bonjour à tous, bienvenue à Maroc aussi, les gens qui ne sont pas au Maroc. Comme l'a dit le coach, كما قال المدرب، نحن ننتظر هذه الفرصة منذ وقت طويل، ونحن واعون بالمسؤولية التي علينا والرغبة في أن نفوز بهذه الكأس، وقد بذلنا جهودا كبيرة لكي نكون جاهزين لهذه البطولة الإفريقية التي تبدأ غدا، ونحن جاهزون للتعامل مع أول منافس لنا لتقديم أداء جيد وتحقيق الفوز. Thank you, coach. Thank you, captain. Questions, please. شكرا لكما. مرحبا. ما هي اللحظات الأهم في الفترة الأخيرة للإعداد؟ وسؤال لأشرف، ماذا تقولون في غرفة الملابس للفوز بهذه البطولة؟ ليس هناك شيء يتغير حقا، المباريات كلها واحدة بطبيعة الحال. في مباراة الغد هناك حفل الافتتاح، قد نصل إلى الملعب قبل في وقت مبكر نسبيا، وكل مباراة مهمة بالمنتخب سواء كانت في بطولة إفريقيا أم غيرها. لدينا نفس العادات تقريبا. طبعا ينبغي أن نتعامل مع انفعالاتنا لأن المباراة تقام على أرضنا وأمام جمهورنا، ونعرف ما هي التطلعات. أنا طبعا ركزت على أن نظل هادئين، نؤدي ونلعب المباراة بالطريقة التي نعرفها والثقة، وكما قال أشرف ينبغي أن نتعامل بتواضع وفي احترام المنافس. المصورون يجلسون. انتهى وقت التقاط الصور. شكرا. بالنسبة لسؤالك، نحن نتحدث فيما بيننا ونعرف ما هي المسؤولية التي تقع على عاتقنا، وهي مسؤولية إيجابية. وكما قلت ينبغي أن نكون جاهزين لهذه البطولة وأن نستمر في القيام بما نقوم به منذ وقت طويل. ومنذ أن خرجنا من البطولة الماضية نحن نعرف ما علينا وكيف نتحكم في انفعالاتنا، وينبغي نلعب بكامل التركيز. إذن سنلعب كما تعودنا ونقوم بما نحن نعرف القيام به. بعد ذلك إذا عدت فأنا أشعر بأنني في استعداد جيد، وقد راجعنا الأمر، والمدرب هو الذي يقرر إن كنت سألعب أم لا. السلام عليكم كوتش زهير حجاري، موقع لو 360. كوتش، كيفاش عشتي اللحظات الأخيرة قبل الإعلان عن لائحة المنتخب الوطني في ظل الخوف من الإصابات على غرار أمراض وأيضا إيجامان، وكيفاش تلقيتي القرار ديال الفيفا على أنهم يمنحوا اللاعبين فقط قبل 6 أيام؟ واش هاد 6 أيام كافية باش أنك تشتغل على الجانب الذهني والتكتيكي
وايضا البدني ديال اللاعبين من اجل تحقيق لقب كاس افريقيا. مشيتي انت بدا مزيان من بعد الدارجه مشات. Coach, Coach, please, you can use the translation. This is Okay, French. it's my country. I need to understand. نشوف خصنا نتادابتاو دابا ملي جيت انا ينبغي أن نتأقلم. منذ أن وصلت دائما أتأقلم. هناك مشكلة في المنتخب، لاعبون يتعرضون للإصابة في اللحظة الأخيرة. الإعداد في كرة القدم يختلف عما كان لدينا وقت طويل 15 يوم قبل انطلاق البطولة. منذ أن لعبنا كأس العالم وكأس العالم وكأس أفريقيا كان هناك فترة أطول. اليوم نحن ننظم ولدينا المباراة الأولى أسبوع فقط. نحن نعمل معا منذ وقت طويل ونعرف ما هي الأمور. بطبيعة الحال الإصابة التي تعرض لها أشرف أو أمرابات أو كمان جعلنا نعاني بعض المشاكل في التأقلم، لكن بالنسبة لجميع الفرق هذا هو الوضع أيضا. لا ينبغي أن نبحث عن الأعذار. عملنا جيدا واستعددنا بشكل جيد، وأي لاعب ينضم إلى الفريق يعرف ما هي مسؤوليته. Switch on the mic, please. زكريا نيت حمو سبورسات. سؤالي لاشرف حكيمي، هذه لا كان الرابعه ديالك اون كونسيكوتيف اللي غتلعبها مع المنتخب المغربي، واش بصح هاد ليديسيون غتكون سبيسيال بالنسبه لك ولي سونتيمون هاد المره مبدلين على لي زوتر كان اللي لعبتي؟ نعم، كما قلت هذه هي النهائيات الأفريقية الرابعة وهي مختلفة وذات طابع خاص، وستقام في بلدنا مع الأسرة والمغاربة الذين يدعموننا. لذلك هي نسخة ذات طابع خاص، وكذلك بالنسبة للمغارب، وهذا حافز إضافي بالنسبة لنا لكي نقدم أداء جيدا وندافع عن ألوان بلدي. بلال نصور، أوز أرب ميديا. كابتن رجراجي، إلى متى فوز المنتخبات المغربية إن كان بالشباب أو الناشئين أو بالفوز ببطولة كأس العرب يضع ضغطا عليك كمدرب للظفر ببطولة أفريقيا في المغرب؟ والو كابتن، لا والو الضغط عمري ما عندي انا في الكره. كتبان لي الكره ديما كيكون واحد السبور اللي ماشي خصك براح، خصك تعيشو. احنا اللي بغينا ملي انا وصلت في هذا المنتخب في 2022 كنت باغي نبدل العقليه ديال بعدا الفان مغربي وكره مغربيه. قبل كنا كان كومون دي بارتيسيبي نشاركوا باش غير نشوفوا الرايه ديال المغرب ونفرحوا. كنا كنديروا التعادل مع اسبانيا، كنخرجوا على برا. كنا كنتاهلوا كاس العالم كنخرجوا على برا، كنخرجوا الكوب دافريك كنخرجوا على برا. وواحد حماق في حالي جا في 2022 وقال لهم ولا درتو نيا نقدروا نديو، وبداو كيثيقوا فيها من الصغار حتى الكاس. منذ 2022 بدأت الثقة، وأصبحت الثقة أيضا في الفئات السنية، منتخبات الفئات السنية. قبل 5 سنوات أو 4 سنوات وهناك من قام بعمل من عام 2022. بغيتي تدي كوب دي موند غايقول لك راك حماق. لو قلت أنك المغرب ستفوز بكأس العالم لا قال لك أنك أحمق. لكن الآن دخلنا في عقلية ثانية، المغرب الجديد، نلعب على الألقاب
1% في هادشي في هذا. وإذا كان لدينا فرصة 1%، الضغط ليس الضغط، ينبغي أن نكون في هذا المستوى، ونحن نريد أن نعزز هذه الثقة. هناك كأس أفريقيا، ثم كأس العالم 2026، ثم 2030. ينبغي أن نظل في هذا المستوى، وهذا هو المغرب الجديد، ليس فقط في الكرة، في المجالات العديدة. جلالة الملك بنى هذا البلد وأعطانا الحافز لكي نعمل ونكون في المستوى. هذا هو المغرب الجديد. English is not problem. Français is not problem. محمد أعرس، موقع بوست 24. السيد وليد، نلاحظ أن هناك شبه إجماع على أن المنتخب الوطني هو المرشح الأبرز لإحراز اللقب، سواء طرف الصحافة أو النقاد أو المحللين. إذا وأكثر من ذلك الذكاء الاصطناعي، وبفارق بنسبة مئوية كثيرة على باقي المنتخبات الأخرى. نظرك، السؤال ديالي، واش هذا المعطى كتشوفو أنت إيجابي أم سلبي؟ ولا الانتليجنس ارتيفيسيال قالتها، الذكاء الاصطناعي قال ذلك. بطبيعة الحال نحن مرشحون للفوز، ودائما لا نستطيع أن نقول أننا من قبل المغرب الجديد، واليوم أقول لك أن لسنا مرشحين للفوز. البلد الذي يمكن من الصعوبة أن يفوز هو المغرب، لأن الناس الفرق الأخرى تنتظرنا، وهناك ضغط الجمهور والنتائج الأخرى. إذا قيل لم نفوز فسيقال أننا فشلنا. ورأينا في كوت ديفوار يمكن أن يكون هناك عثرات. ما نريده نحن هو ما يمكننا أن نتحكم فيه. هناك الانفعالات، وهناك الملعب، وهناك الجدية التي نعمل بها، والمقياس الآخر والمعيار الآخر هو الجمهور الذي يدعمنا، ونحن نتعامل مع ذلك. هذا ضغط إيجابي. الجمهور ينبغي أن يدعمنا أيضا، والشباب. سيكون هناك أجواء من تجربتي الشخصية في الوداد. اللاعبون لا يسمعونني في الملعب لأن الجمهور يدعم. إذن غدا عملكم هو أن لا يسمعني اللاعبون خلال المباراة من شدة الدعم والهتاف للجمهور. وإذا قلت لأي مغربي ما هو حلمك، فيقول إن حلمي هو أن يفوز المغرب، المنتخب الوطني المغربي، بكأس أفريقيا على أرضه، وسنفعل كل شيء ممكن، واللاعبون أيضا سيبذلون كل جهد ممكن. Hervé Penaud, joueur de l'équipe. Bonjour Walid. Bonjour Achraf. مرحبا وليد. Sur quel joueur tu comptais justement t'appuyer parce que ما هو اللاعب الذي ستعتمد عليه؟ Et quels sont un peu les piliers qui وما هي ركائز الفريق التي ستتعامل مع هذه الانفعالات؟ قلت ذلك جيدا، لم نتحدث عن ذلك. كان هناك أبطال عالم في ما دون 20 عاما، لم نضمهم إلى الفريق. وهناك أيضا اللاعبون الذين كانوا في 2022 وأشرف أحدهم، وأيضا عودة نورمان سايس بالنظر إلى خبرته يمكن أن يساعد، وياسين بونو أيضا، منير حمدي، وناحي الذي زاد دوره في المنتخب. ثم هناك الشباب، الجيل الذي فاز بالميدالية الأولمبية، وطالبي وخنوس وخماش بين 20 و 21. وهناك مزيج من الشباب وذوي الخبرة، لأننا ينبغي أن نفوز ونعد المستقبل، لأن هناك 2026 و2030، وحتى يكون لنا في 2030 منتخب له خبرة طويلة. أنا أعمل لنفسي ولمستقبل المنتخب المغربي.
مرحبا. أشرف قال أنا أطرح السؤال: هل أشرف جاهز لكي يبدأ غدا أو سيدخل في المباراة الثانية أو الثالثة؟ وبالنسبة لأشرف، أنا أعرف بالنسبة لدورك كقائد الفريق ما هو الفارق بين أن تكون جاهز 100% وعندما تكون متوقف بسبب الإصابة ماذا تفعل؟ أنا لم أرى السؤال يأتي. أشرف أولا كيف عمل ليعود إلى مستواه؟ أنا أود أن أشكره على ما قام به، لأنه لا أحد ربما ما كان يستطيع أن يفعل ما قام به حتى يعود. واليوم يمكن أن نقول أن البروتوكول الذي وضعناه بعد إصابته هو أكثر من إيجابي. الآن هناك بطولة ينبغي أن نتعامل معها، وكما قلت غدا بقيت لي ليلة لكي أرى هل يبدأ غدا أم لا، هل نحميه ونرى كيف تسير الأمور من المباراة الأولى. سوف يكون قراري غدا، وهو قام بالعمل اللازم حتى أكثر من ذلك، لأن إصابته لم تكن جيدة. قام بقرار ممتاز بالنسبة لمنتخبه، وأود أن أشكره أمام الجميع، وهو مثال يحتذى به من هذه الناحية. يمكن أن يبدأ ويمكن أن لا يبدأ. هذا لا يغير دوري إذا لم أكن ألعب بصفتي قائد الفريق والأقدم في المنتخب. ما أقدمه في الملعب وخارج الملعب، وبذلت جهودا وأتكلم مع اللاعبين، ونحن نحاول أن نجد التوازن بين اللاعبين الأقدم واللاعبين الشباب، وحتى يعرف الجميع حجم مسؤوليتنا ونعرف كيف ينبغي علينا نحن خاصة اللاعبون من ذوي الخبرة كيف نقوم وكيف نحفز اللاعبين لكي نعرف أن لدينا فرصة العمر للفوز بهذا اللقب، ونحن نلعب على أرضنا، وينبغي أن نغتنم هذه الظروف وجميع النصائح التي يقدمها المدرب للاعبين. كوتش السلام عليكم. عبد المولى السباعي من شوف تابع. كوتش بفضل الله سبحانه وتعالى والقياده الرشيده ديال سيدنا الله ينصرو، وكذلك العمل ديال الجامعه والوقوف ديالكم على راس العارضه التقنيه للمنتخب الوطني المغربي، شفنا توالي ديال الانجازات لا في المسابقات القاريه لا في المسابقات العالميه. هادشي يعني الى اي حد كيعطيكم واحد الحافز ان شاء الله باش اننا نفوزوا بهذه الكاس الافريقيه الغاليه علينا، واللي ان شاء الله بغينا تبقى هنا في بلادنا. بالنسبه لاشرف حكيمي، اشرف حكيمي يعني لما كانت الاصابه ديالك الجماهير المغربيه كلشي تخلع على الاصابه وتقلق على الاصابه، بغيناك تطمئن الجماهير المغربيه على الاصابه ديالك ان شاء الله والعوده ديالك للميادين. شكرا. على لي ريزولتا قبل هادشي اللي قلتيه. وشنو اسمح لي باسكو ما شنو كتعطينا حنا لا موتيفاسيون؟ لا لا موتيفاسيون شوف الحافز خونا ما كناش درنا هاد الانجازات. لا موتيفاسيون اللي كتلعب حتى لو لم يكن هناك هذه الانجازات فسيكون هناك حافز لاننا نلعب في بلدنا، وإذا لم يكن هناك من يشعر بهذا الحافز فلا فائدة من أن يكون هنا. الحافز موجود منذ أن خرجنا من كأس أفريقيا في كوت ديفوار، وقمنا بتحليل الأخطاء التي ارتكبناها، ونحن عازمون الآن على أن نفوز بهذه الكأس الأفريقية. وكما قلت لا نفعل ذلك بالكلمات، ليس هذا بالكلام، لا فائدة من الكلام. نحن عملنا والمجموعة كان لدينا اختيارات
وهذه هي المجموعة، ونريد أن ندخل التاريخ من أوسع أبوابه. وجميع المكونات موجودة، ولكن هذا لا يعني أن ذلك يضمن شيء. ينبغي أن يكون هناك شيء إضافي سيكون في الملعب، وسيكون الحافز والأداء والتماسك حتى نفوز بهذا اللقب. لكن ستكون هناك مباريات صعبة، لأنه ليس هناك بطولة لا يكون فيها التعادل أو ضربات الجزاء أو أن تكون متأخرا في النتيجة ثم تعود. لا تفوز ب2-0 3-0 في كل المباريات. المباريات لن تكون سهلة، وسوف يكون علينا أن نعاني لنحقق الفوز، وهذا هو المهم في النهاية. كما قلت، أنا طبعا عانيت كنت مترددا بعد الإصابة، ولم أكن أريد أن أفرط في هذه البطولة الإفريقية على أرضنا، وقمنا بكل ما ينبغي القيام به حتى أكون مع الفريق. لم أكن أعرف هل سألعب أم لا، والآن أشعر بأنني جاهز ولدينا برنامج جيد، وكما قال المدرب هو اختياره وهو سيقرر. نحن عملنا بشكل جيد وقمنا بالجهد اللازم، وسوف نرى. صباح الخير للجميع. مدرب حكيمي، أنا من كوت ديفوار. في 2023 بدأنا البطولة بلاعبين مصابين، وفي النهاية كانوا استثنائيين وكانوا حاسمين للفوز بالنجمة الثالثة. هل تأمل أن تعيش مغامرة كهذه فتكون بطلا لمجموعتك لمنتخبك؟ لا، أنا لا أنظر إلى الأمور من الناحية الفردية. إذا لم أكن علي أن ألعب أو لعبت دقيقة واحدة ليفوز فريقي، فأنا أفكر في الأداء الجماعي وأن نصل إلى 18 يناير والملعب والمغرب يخوض المباراة النهائية ويفوز بها. السلام عليكم. ابراهيم حداد، صحفي بجريدة العمق المغربي. كوتش، اكيد انه كاملين ان شاء الله كنستناو هاد لاكوب دافريك. ايوا طرا واحد المشكل دغنيغمون مع لي زيكيب اللي ما بغاوش يعطونا اللعابه. كيفاش تعاملتي مع هذا البروبليم، سورتو ان ما جاوش كاملين في دقه؟ كيف تكون دات فيفا؟ بالنسبه للفرق الانديه التي لم ترد ان تتنازل عن لاعبيها للمشاركه، كان عندنا ماشي مشكل. كان عندنا بحال اي فرقه، كان عندنا لو ماتش ديال الاثنين اللي كان نوصل المزراوي يقدر يلعب، كان عندنا نايل العناوي، كان عندنا اللاعبين ديال بيتيس زلزولي ومرابط، والخامس هو الناصري يوسف. كان لدينا مشكله مع 5 لاعبين مع الأندية. كان هناك تواصل وكنت أتواصل معهم منذ وقت طويل. استأنا من بعض المواقف. هم دافعوا عن مصالحهم ونحن دافعنا عن مصالحنا. وتاريخ الفيفا، أردت أن أشكر بيتيس إشبيلية، اكتشفت ناديا ممتازا، وكذلك فينيرباتشي الذي لم يسبب لنا أي مشكلة، خاصة مع مرابط وزلزولي. تركوه لنا قبل الخميس، وهم فهموا أن هذه البطولة مهمة بالنسبة للأفارقة. ببعض الأندية انتظرنا الوقت الأخير، لكن هذه أمور عادية. ونحن أيضا لدينا بطولة على أرضنا، وسوف نرى بعض الإصابات التي تعرض لها بعض اللاعبين الدوليين. كان لدينا الخبرة مع حارث في يصيب، وكنا نخشى بالنسبة لأجر في ملعب موناكو، لكنه لم يتعرض للإصابة. آخر سؤالين، واحد للمدرب وواحد للاعب. أعتقد أنكم ستستمرون، ستلعبون ضد منتخب جزر القمر.
وتطور هذا الفريق. هل تعتقدون أنكم تعودتم على التأقلم والتعامل مع هذه الفرق؟ هل لديكم جميع المعطيات للعب ضد منتخب جزر القمر لكي تعرفوا تحلوا لغز هذا الدفاع وتفوزوا بهذه المباراة الافتتاحية؟ لعبنا ضد كثير من الفرق خاصة على أرضنا. هناك فرق تدافع بشكل جيد ومتأكد أنهم سيحاولون مفاجأتنا. الأمر سيكون مختلفا. نحن نتأقلم ولعبنا مع فرق تلعب بأساليب كروية مختلفة وكان لدينا نسبة استحواذ عالية وما لم يحدث في كأس العالم. لكن بين المغرب الذي يهاجم والذي يستحوذ على الكرة، نحن كنا أفضل هجوم في التصفيات. معنى ذلك أننا فريق هجومي. سجلنا 8 في انتصارات في 8 و6 من 6 في مختلف المسابقات، ونحن نعلم ما علينا أن نقوم به. ونحن محظوظون بأنه كان لدينا إصابات ولعبنا بخطوط دفاع مختلفة. رأينا إذن عندنا إمكانيات عديدة وكان لدينا سيناريوهات متعددة. سنلعب بطريقتنا ونلعب بشخصية قوية. سيكون هناك صمود. ينبغي أن نحترم الفرق المنافسة. وقد تقدموا على تونس في التصفيات. وأنا لو كنت مجزر القمور ولدي أصدقاء أنا أعرف ما هي قيمهم. سيدافعون عن حظوظهم إلى آخر لحظة ليفوزوا بالنقاط الثلاث كما تمكنوا من القيام به. السؤال الأخير للاعب. مرحبا أشرف. Coach, il y a toute la ville de Corbeil qui vous... Coach, il y a toute la ville de Corbeil qui vous... هناك Ma question... مدينة كورفي. Achraf Hakimi du Paris Saint-Germain que je côtoie presque... أنا أتواصل معه دائما في باريس. أنت لست في أفضل حالاتك بسبب هذه الإصابة. هل أوناهي سيكون ربما نقطة جذب في هذا المنتخب؟ أعتقد أنا أفضل الحديث عن المجموعة. المجموعة أهم من الفرديات. أوناهي لاعب ممتاز ولكن لدينا مجموعة من اللاعبين رائعة غنية بالمواهب. وأعتقد أن المجموعة أقوى من الفرديات وأن نحن معا سوف نقدم أداء رائع. شكرا للمدرب المنتخب ولقائد الفريق. شكرا.